السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اليوم الجمعة 19 أبريل الجارة. ما شاء الله تبارك الله. أنكم مع حبات برد وحصى مستوى بقلاده. اللهم لك الحمد. ربي لك الحمد. هذه مرة ثانية. يوه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم جميعا بكل خير. ما شاء الله تبارك الله، أمطار وخيرات. أشهد لك الشكر على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. الموقع أبو سلمان الضيقة جنوب بيش، شلالات، سيول، هطول غزير. نحمد الله ونشكره. ما شاء الله تبارك الله. هذا من فضل ربي، نحمد الله ونشكره. اللهم لك الحمد. البرد عصر يوم الجمعة 10 شرق الخاشيب. من يبغى يلحق على البرد. الله يسعد مساكم يا طقس منطقة عسير. هذا مركز عرقة آل سليمان. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله.